السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نلقاكم الفيديو بصحه جيده. اليوم جبتكم حلقه جديده من المسلسل ديالكم الطيور المجروحه. البدايه غتكون عند اسيل، فانا تكون جايبه واحد الالعاب ديال كينان ملي كان صغير. غتعطيهم السيده سميه. السيده سميه غتقول انا غنعطيهم العمر هادو ديال كينان ملي كان صغير، كنت كنقول له غنخبعهم حتى تتزوج وتولد ولادك ونعطيهم لك ونعطيهم لهم يلعبوا بهم. حتى تامر كان كيتمنى انه يتزوج ولد عنده تكون عنده زعما بنيته. هنا السي اللي غتبقى تفكر وبقى تقول ديك البنت انا هي اللي غادي نولدها له. بعد غنشوفوا هنايا جميل غيكون كيهضر مع عائشه، يكون كتعرف لها بالحب ديالو. واحد اللحظه غيدور عنده غيجبرها ناعسه، غادي يجلس ويبقى يقول لها شحال كنتينا مزيونه. ما كنتش زعما انا كنتوقع انني غادي نبغيك، ولكن انا هاد اللعبه هادي متاكد غادي تنتهي نهايه سعيده. فهاد اللحظه غتدخل جداته وماما ديال عائشه وغادي يسمعوا شنو كان قال. بعد غنشوفو السيدة سمية غتكون ولات عند عمر وغتمشي عنده وتعطيه ديك الالعاب. عمر غادي يكون مسكين معصب وداكشي، ولكن هي غتقول له دول الالعاب ديال كينان ملي كان صغير، وساعات غادي يهزهم وغادي يفرح وغادي زعما يبدا يلعب بهم. غنشوفو مريم يكون باقيين جالسين في الاجتماع ويكونوا كيهضروا ويكونوا كيف بحال اللي عارفين. كينان غادي يكون معصب من مريم، وتحسين غادي يكون كيحاول يستفزو بجميع الطرق. غادي يكون مره كيأدي في اليد ديال مريم، وكاينين غادي يكون كتجيه الغيره وغادي يكون معصب شويه. غتجي واحد المكالمه هاتفيه غادي يخرج يجاوب عليها. هنا مريم بقات تقول خصني ندير شي طريقه باش هكا نخرج نعلمو بشنو واقع. غتبقى تفكر شويه غتقول لهم سمحوا لي انا غادي نمشي للطواليت وغادي نجي. هنا غتوقف وغتمشي للطواليت. كاينه نوميديس غادي تحسين نوميديس غادي يبقاو يشوفوا في بعضهم. بعد غنرجعوا عند جميل وغادي يكون باقي كيهضر مع جداتو غتقول عافيه قوه عائشه. جداتو غتقول له شنو الصباح انت كتقول حنا ملي دخلنا جبرنا كتهضر بوحديتك كتقول بلي النهايه غتكون ديال اللعبه غتكون سعيده. اش من لعبه؟ وتما غادي يبقى مصدوم غادي يقول لا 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 والو، غير واحد اللعبه كنا كنلعبوها. ولكن عائشه نعسات وغادي يبقى كيتفتف عليهم. غادي يقولوا دابا انا خصني ندي عائشه باش تنعس في البيت ديالها. تما غتقول لهم غتقول لهم ماما عائشه خصني نهضر معاك ولدي ديها واجي نهضر معاك. غادي يقول لها واخا خالتي صفيه انا غادي ندي عائشه وغادي نرجع. انا غنشوفوه ماشي بعائشه حتى يدخل يديها زعما يدخل البيت ديالها باش تنعس وغادي يرجع عند صفيه. كي غيكون كيهضر في التليفون غنشوفوه حتى غتخرج عنده مريم وغتكون يعني تكون في واحد الحاله ديال التردد شويه. صافي غيدور هو غيشوفها، غادي يمشي عندها وغادي يقول لها علاش جيتي للمكتب؟ واش جايه توريني السعاده اللي انت عايشه فيها ولا شنو ما جايه توريني؟ علاش باش من وجه زعما ما جا لهنا؟ وهي تبقى تقول له لا انا بغيت نهضر معاك، ولكن ما جاش يعطيها فرصه باش تهضر وغادي يدخل وغادي يسمح فيها. واقفه تما هي سانت كانت تعصب وما غاديش تعرف ما دير لانها كانت عندها فرصه باش تعلمو، ولكن ما عطاهاش الوقت طاش زعما فرصه باش تهضر معاه. في الوقيته غتكون عمر باقي معصب. السيده سميه تكون كتقول له يلاه نمشيو للمعرض ديال السيارات، وتقول لويس اتي واش تمشي معنا. اتي هنا غتقول لا انا حقا عمتي مريضه وخصني نبقى، خالتي مريضه وخصني نبقى معاها. انت عارفه خصني لي قابله. سيده سميه غتقول راه بصح عندك الحق صافي واخا. حنا غنمشيو انا وعمر. صافي غيمشيو بجوج بهم وسيلا غتبقى في الدار. مريم غتكون كتبكي في ديك البيرو جالسه فيه، غتكون كتقول يا ربي دابا كيفاش غادي نقدر نوصل له زعما باللي تحسين شنو كيحاول يدير له ديك المشاكل. بعد غتهز واحد طيح ليها في كاتوت واحد ستيلو وغتكتب واحد الرساله غتكتبها في واحد الورقه. هنا غتحاول انها تعطيها له. بعد غنشوفوا ميلي عفوا استيلا تكون خارجه ما توصل سيده سميه للباب هي وعمر، وغتبقى تشوف مرات الباب وتقول لهم هنا اليوم غادي نبدا حياه جديده، وغتكون فرحانه حيت بقات بوحديتها في القصر هي وتامر. غنشوفوا هاد عائشه كتهضر مع جميل غتقول له ولدي راه عائشه كتطلب منك تطلق ولكن انا ما خصكمش تطلقوا. نتوما زعما تزوجتوا جدادين وعائشه راه ما كتعرفش تعبر المشاعر ديالها، راه هي كتبغيك غير هي زعما كتخبي على المشاعر ديالها. هنا غنشوفوا اسيل غتكون لبسات الحوايج وقدات الشعر وعدت المكياج وغتكون خصها تدخل عند تامر. هنا يكونوا كياكلوا بيتزا في الشركه ويكونوا زعما ناشطين. حتى هنايا يقول له تحسين انا زعما بغيت ندي مريم لايطاليا باش زعما تاكل تما شهر العسل وتاكل بيتزا. غادي يقولوا ديك الراجل راه بصح، راه ديك الراجل الاعمال يقولوا راه بصح ايطاليا مزيونه بزاف ما تفلش هاد الفرصه. غادي يخرج ديك الراجل ضرب في التليفون. مريم غتقول لها اتعطيني تقول لها ملي تعطيني واحد المنديل. هنا مريم غتقول لها واخا تعمل هذيك الورقه في ديك المنديل وغتعطيها لها. ملي غتبقى تشوف فيها وغتشد ديك الورقه وغتجي تحت الطبله
وغتقرا بلي مريم كاتبه لها رساله بلي ان تحسين باغي يدير شي مشاكل لكنان. هنا غتفهم شنو كاين ميليس. من بعد غنشوفو هنايا جدته ديال جميل غتجي عند عائشه غتفيقها وغتقول لها نوض راه جميل ماما كتهضر مع جميل وما باغاش تخليكم تطلقوا، خصك تهضر معاه باش تخليكم في حريتكم. عائشه غتكون خارجه وغتسمع غتسمع بلي جميل كيهضر مع ماماها، وماماها غتكون كتقول له زعما غير صبروا راه كلشي غيدوز مزيان. هو غيقول لها كون هانئه انا ما غاديش زعما غيكون فرحان حيت عائشه ماماها قالت له بلي عائشه كتبغيك. بعد غنشوفو هنا تحسين غيكون يعصب كينان ملي يكون كيهضر كيشوف مريم وداك الشيء يكون دائما كيحاول يستفزو، ويكون كيحاول انه ولكن كينان غادي يبدا يهدر، يبقى يمعني على مريم وغادي يقول بلي كاين شي الناس كيبدلوا المبادئ ديالهم مجرد انهم كيطمعوا في دار وفيلا وطوموبيل ومجوهرات. هاد الناس يعني ما كرهناش نتلاقاوهم وما نعرفهمش كاع ولا عرفناهم نبزقوا لهم في وجههم. غادي يكون كيحشي الهضره لمريم. من بعد غنشوفوا اسيل غتكون جايبه واحد اتين لتامر، غتبقى تدق في الباب شويه ما داش يحلها، هي غتفتح الباب غتدخل لراسها غتنزل له اتي تما غادي تنزلو هنا غيدور تامر وغيخرج من الحمام. هي غدو راه تشوفو غتفاجئ هي غتكون كتمثل. بعد غنشوفو مريم غتكون هنا بدات تدافع على راسها تقول لهم بلي لا ماشي هادشي دائما اللي كيكون كيبان للناس هو اللي كيكون حقيقه، راه كتكون شي حاجه مخبعه يعني ما كيشوفوهاش الناس. وغتبقى تدافع على راسها تبقى كتلوح الهضره حتى هي على تبقى تلوح الهضره حتى هي لكينان. بعد كينان غتجي واحد المكالمه تيفي غادي يخرج وهي غتبقى تقول خصني حتى انا ندير شي حاجه باش نتبعو، ونعاوتاني غتهرق عليها واحد الماء وغتنوض وغتقول انا ماشي نشوف حوايجي. غتخرج مريم غتبع كينان وتحسين غيبقى واقف كيشوف غيدور غيبقى يشوف ميليس، وميليس حتى هي غتكون كتشوف تحسين وغتشوف المنظر كامل وما يكونوا معرفين ما يعملوا. هذا غيكون وصلنا لاخر مشهد في حلقه اليوم. ما نساش الا عجبكم الملخص دمونا بلايك واشتراك والى اللقاء.